السلام عليكم. دونك اخر حاجه توقفنا فيها هو الفرق ما بين شارج ديريكت و شارج انديريكت. خرجنا بواحد الحصيله وقلنا باللي الشارج ديريكت نقدر نعرف لي كو داكوغ، بالنسبه للشارج انديريكت ما نقدرش نعرف لو كو دو شاك سيكسيون ou le coût de chaque produit. D'accord, voilà, donc c'est pour cela donc il nécessite de passer sur le tableau هذا يسميناه tableau de répartition des charges indirectes. donc باش نفهموا اكثر الاخوان donc ولا بدا نشوفوا donc voilà un exercice introductif باش نفهموا اكثر. D'accord, voilà, donc le tableau de répartition des charges indirectes de l'entreprise ABC au titre du mois d'avril N donc se présente comme suit. donc on a les charges indirectes montant, donc on a centres auxiliaires et on a centres principaux. D'accord, voilà, donc on a l'entretien transport, les centres principaux, donc on a atelier 1, atelier 2 et la distribution. On a la répartition totale de la répartition primaire et la répartition secondaire. On a le total de la répartition secondaire. On a l'unité d'œuvre, nombre d'unités d'œuvre et le coût d'unité d'œuvre. Donc on a le coût d'unité d'œuvre. داكوغ، يعني هو اللي خصني نحسبو بطبيعه الحال. اول حاجه خصنا نعرفوها الاخوان، دونك هذا المونطون هذا ديال توتال دو لا ريبارتيسيون بريمير، دونك خصني نقلب عليها. دونك باش نقلب على هاد لا فالور هادي ولا بدا خصني ندوز من المراحل اللي ديجا شفنا في لا سيونس بريسيدون. يعني شنو هما المراحل بطبيعه الحال؟ اول حاجه خصنا نشوفها هو انني نحسب le CAE. شنو هو CAE؟ هو charge de la comptabilité analytique d'exploitation. D'accord, voilà, donc تبعوا معايا مزيان الاخوان باش تفهموا اكثر. donc calcul des charges de la comptabilité analytique d'exploitation ولا calcul des charges indirectes. donc انا باش نحسب هذا الشارج انديريكت يكفي انا ندوز من العلاقه اللي هي برينسيبال اللي كنت ديجا عطيتكم فوالا دونك في لا سيونس بريسيدون. دونك انا سي ا او هو الشارج ديريكت بلس الشارج انديريكت. عندنا علاقه ثانيه باللي سي ا او هو الشارج دو لا كونطابيليتي جينيرال بلس لي شارج سوبليتيف موا لي شارج نو انكوربوري. دونك نديرو فوالا نعوضوا وحده بلاصه الاخرى. دونك وبالتالي كنحصلوا على الشارج دو لا كونطابيليتي جينيرال بلس لي شارج سوبليتيف موا لي شارج نو انكوربورابل، وبالتالي كتساوي لنا لي شارج ديريكت بلس لي شارج انديريكت. نعوضوا كل حاجه بلا فالور ديالها. دونك دابخي نوتر اكزرسيس بطبيعه الحال فوالا. دونك عندنا انفورماسيون كومبليمونتير لي شارج باغ ناتور. دونك لي شارج باغ ناتور دو لا كونطابيليتي جينيرال شنو هما؟ دونك سي جامي دونك سولكم شي حد كيفاش تكلاساو دونك لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال تكلاساو سولون لور ناتور. داكوغ، فوالا، يعني ملي كنهضر على لي شارج باغ ناتور دو لا كونطابيليتي جينيرال يعني كنهضر على لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، يعني التوتال ديالو يعني دو موا دافريل هو شحال؟ هو 4,984,000 درهم. داكوغ، فوالا، دونك لي شارج نو انكوربورابل دونك فوالا لا فالور ديالهم 250,000 درهم. عندنا لي كابيتو بروبر لا فالور ديال الكابيتال فوالا. وعندنا لوطو فوالا لوطو ديال لا رومونيراسيون تيوريك دو كابيتال هو 10% باغ. مزيان، دونك تبعوا معايا مزيان باش نحاولوا نجاوبوا على هذا السؤال هذا. مزيان، دونك نعوضوا كل حاجه بلاصتها كما كتشوفوا معايا الاخوان. بالنسبه لا رومونيراسيون تيوريك دو كابيتال كيفاش درتها حسبتها؟ بطبيعه الحال راه كناخذ 10% داكوغ نضربها فوا لو كابيتال ونقسمها على 12. علاش؟ حيت نورمالمون هذا لوطو هذا سي ان طو اللي هو انويل. دونك نحولوا المونسويل. علاش؟ حيت عندنا فوالا حيت هذا الاكزرسيس هذا كيهضر على لو موا دافريل فوالا. وبالتالي كنحل المعادله ديالي لي شارج ديريكت ما عنديش نحط فيها زيرو، لي شارج انديريكت خصني نقلب عليهم كنعوض كل حاجه بلاصتها. وبالتالي كنلقى توتال دي شارج انديريكت هو 493,000 دونك فوالا باردون دونك 4,930,000 درهم. هاد 4,930,000 درهم ناخذها كوبيي كولي او كنحطها في هاد البلاصه هادي كما كتشوفوا معايا الاخوان. دونك دابا جو سوي كابابل دو كالكولي لا فالور ديال ترونسبور. داكوغ، سونتر اوكسيلير يعني التوتال دو لا ريبارتيسيون بريمير ديال الترونسبور. كي غندير بطبيعه الحال انا عارف باللي
total ديال l'entretien plus total ديال transport plus total ديال l'atelier 1 plus total ديال l'atelier 2 plus total de la distribution automatiquement كنحصل على 4,933,000 درهم يعني total de la répartition ou la total دي charges indirectes. دونك انا الا بغيت نحسب لا فالور ديال الترونسبور يكفي ناخذ داك لو توتال اللي حصلت عليه اللي هو 4,933,000 درهم نقص منها 25,000 درهم ونقص منها لا فالور ديال l'atelier وديال l'atelier 2 اي ديال لا ديستريبيسيون كما كتشوفوا معايا الاخوان وبالتالي كنحصل على 424,000 درهم. داكوغ فوالا. دونك دابا غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نحسبوا فوالا لا فالور توتال ديال لونتروتيان الى فالور توتال ديال ترونسبور يعني كنهضر على لا ريبارتيسيون سكوندير. دونك انا باش نحسب فوالا دونك كما كتشوفوا معايا الاخوان دونك عندنا عطاونا هنا لا كلي دو ريبارتيسيون. لا كلي دو ريبارتيسيون يعني وحده التفرقه يعني كل حاجه بوحديتها. دونك ديال لونتروتيان دونك عندنا 20% 25% 40% 15%. بالنسبه للترونسبور نفس الحاجه 6.25 8.75 اي انسي دي سويت. مزيان دونك انايا باش نحسب بطبيعه الحال لو مونطون توتال ديال لونتروتيان والمونطون توتال ديال الترونسبور كاين جوج ديال الطرقان. داكوغ دونك كاين الطريقه العاديه راه تشوفوهم في دوطخ شين فوالا راه كاينين يعني نشرحوهم يعني بلا هذا. وكانت الطريقه ديال التنظيمه انا كنفضل انني نشرح لكم الطريقه ديال التنظيمه. علاش؟ حيت دي فوا كيكون عندي في السونتر اوكسيليير 3 ديال لي زيليمون داكوغ اولا 4 ديال الحوايج يعني ولا بدا خصني ندوز من هذه الطريقه هذه انني ندير النظمه وبالتالي نحل. حيت دابا ديك القضيه ديال العلاقه غادي نحطها لكم في سميتو ما صالحاش الا كانت عندنا دونك فوالا 3 زيليمون في السونتر اوكسيليير اولا 4 اليمون ما صالحاش. دونك voilà, donc centre auxiliaire de l'entretien, donc on a transport est égal, donc 424,000 درهم زائد donc 20% ديال l'entretien. هكذا كنخدموا الاخوان. بالنسبه للترونسبور راه هو ولا بالنسبه للونتروتيان هو 25,000 زائد 6.25% ديال الترونسبور. مزيان وبالتالي دونك حصلت على هذه النظمه هذه يكفي انني نلقى تي ونلقى او نعوض. دونك تي هو الترونسبور او هو لونتروتيان. داكوغ فوالا دونك انا باش نحل هذه النظمه هذه كاينين بزاف ديال لي ميثود. دونك انايا كنفضل لا ميثود ديال التعويض يعني التعويض فوالا دونك لا بلوبار يقدر يجاوب على هذا التمرين هذا. دونك اون يوتيليزون دونك لا ميثود ديال هذا التعويض. داكوغ حيت كاينه طريقه التعويض طريقه غوس طريقه التاليف اختيار يعني كل واحد يعني شنو العلاقه فاش هو مرتاح. داكوغ دونك كنعوض كل حاجه بوحديتها كما كتشوفوا معايا الاخوان. داكوغ كنمشي مع العمليه وبالتالي كنلقى في الترونسبور لا فالور ديالته هو 496,000 درهم. دونك نشوفوا دابا لونتروتيان. بالنسبه لونتروتيان دونك كنعوض ترونسبور دونك بلا فالور ديالها وبالتالي كنحصل على 56,000 درهم. دابا ما عليا غير ندير لا ريبارتيسيون تري سامبل. دونك نعوض كل حاجه بلاصتها فوالا وكنحطها في البلاصه ديالها. دونك ولكن قبل خصني ناخذ هاد لي فالور هادو ديال الترونسبور وديال لونتروتيان كما شفتوا معايا الاخوان وكنسقطهم في فوالا في بلايصهم. داكوغ فوالا دونك كناخذ 56,000 نضربو في 20% كنعطي هاد لافالور غادي كنحطها اوتوماتيكمون في بلاصتها. 56,000 مضروبه في 25% كتعطيني 14,000 كنحطها في بلاصتها اي انسي دي سويت. بالنسبه لي زوطخ فوالا زيليم داكوغ فوالا. بالنسبه للترونسبور نفس الحاجه يعني كنضرب يعني كندير لا ريبارتيسيون ديالي من بعد كنحسب التوتال ديال لونتروتيان او ديال الترونسبور كنلقى 0 مزيان. داكوغ فوالا دونك هادو ديما خصني نلقى فيهم صفر يعني السونتر اوكسيليير لو توتال ديالهم خاص يكون ديما صفر. لقيت 15 ولا لقيت شي فالور ماشي هي هذيك يعني ماشي صفر بالتالي دونك فين عندي مشكل عندك مشكل في النظمه يعني ما حسبتيهمش مزيان النظمه. داكوغ فوالا دونك دابا غنشوفوا لاتولي 1 دونك التوتال ديالو. دونك كما كتشوفوا معايا اخوان دونك سي تري سامبل كنجمع التوتال يعني كناخذ التوتال دو ريبارسيون بريمير بلس لونتروتيان بلس ترونسبور كنحصل على هاد لا فالور هادي كما كتشوفوا يا اخوان. نفس الحاجه بالنسبه لاتولي 2 ونفس الحاجه بالنسبه لا ديستريبيسيون. بيان دونك دابا غادي نشوفوا لو كو دونيتي دافر. دونك لونيتي دافر دونك ديجا تعطاتنا دونك فوالا 4000 فوالا. دونك دابا خصني نلقى لو كو دونيتي دافر. انا باش نحسب لو كو دونيتي دافر سي تري سامبل. دونك غادي ناخذ توتال دو لا ريبارتيسيون سكوندير مقسومه على نومبر دونيتي دافر بور شاك بارتي بطبيعه الحال. دونك بالنسبه لاتولي 1 لقيت 388.73 بالنسبه لاتولي 2 307.73
23 وبالنسبه للديستريبيسيون لقيت 295.45. هادشي اللي كان الاخوان بكل عجاله. ميرسي بيان بور فوتر اتونسيون. دونك على بروشين ان شاء الله.